السلام عليكم متابعينا الأعزاء، معكم رضا السعيد وده برنامج كلمتين في التربية. والنهاردة إن شاء الله هنتكلم عن النوم. ربنا خلق الليل والنهار وخلق أجسامنا متوافقة بيولوجيا مع الليل والنهار. يعني في النهار بنلاحظ نشاط للمخ لكل أجهزة الجسم، وبالعكس في الليل بتبدأ درجات حرارة الجسم تقل وبيقل نشاط المخ وأجهزة الجسم المختلفة. ومن الضروري إننا ننام أثناء الليل، ولازم نراعي التوافق البيولوجي للجسم، ومش هنعرف نعوض ساعات النوم بالليل في أي وقت خلال النهار. وده اللي بنلاحظه على الناس اللي بيشتغلوا بالليل، بنلاقيهم دايما مرهقين وتعبانين على الرغم من إنهم بيناموا 6 و7 ساعات خلال النهار. بس دايما بنلاقيهم عندهم صعوبة إنهم يعملوا شغلهم بإتقان، لأن أجسامهم مهيئة للنوم بيولوجيا. وكمان الناس اللي بتسهر طول الليل وتنام طول النهار بيحرموا نفسهم من اللقاح المجاني اليومي اللي بتفرزه الغدة الصنوبرية، واللي مش بتشتغل إلا في الضلمة في الفترة من العشاء لحد الفجر. والغدة دي مرتبطة بالعصب البصري، وطول ما احنا صاحيين والنور واصل لعينينا الغدة مش بتشتغل، وبكده بنحرم نفسنا من اللقاح اللي ربنا خلقه لنا عشان يحمينا من الأمراض. ودلوقتي هنتكلم عن أنواع النوم. النوم ليه نوعين. النوع الأول واسمه النوم الكلاسيكي، والنوم ده بتقل فيه سرعة التنفس وبتقل ضربات القلب وبينخفض ضغط الدم وبتقل درجة حرارة الجسم، وغالبا النوع ده بيحصل في أول ما بننام. النوع التاني من النوم اسمه النوم الحالم، والنوع ده من النوم بتزيد فيه سرعة التنفس وسرعة ضربات القلب وضغط الدم بيزيد وكل أجهزة الجسم بتكون في نشاط، وبنلاحظ فيه حركة سريعة للعين كأنها بتقلب صور، وده بيحصل أثناء الأحلام. والنوع ده من النوم بيحصل في آخر الليل، وبيحصل تناوب بين النوعين أثناء نومنا بشكل ثابت تقريبا. في أول النوم بنبدأ بالنوم الكلاسيكي لمدة 90 دقيقة، وبعدها يبدأ النوع التاني وهو النوم الحالم، وده بيستمر لمدة 20 دقيقة، وبعدها يرجع النوم الكلاسيكي لمدة 90 دقيقة تاني، وهكذا. وبتختلف الأحلام حسب نوع النوم. يعني النوع الأول اللي هو الكلاسيكي بتكون الأحلام فيه خيالية بشكل كبير، وأكيد كلكم جربتم النوع ده من الأحلام. والأحلام اللي بنحلمها خلال فترة النوم الحالم بتكون مليانة نشاط وعواطف، وبيكون لها علاقة بالأحداث اللي حصلت لنا خلال اليوم والحاجات المرتبطة بيها، وبيكون لها تأثير على الجسم. يعني لو الشخص حلم بحلم مفزع تلاقيه صاحي من النوم على صوت ضربات قلبه، ولو حلم إنه بيلعب كورة تلاقيه بينهج، ولو حلم بحلم مخيف تلاقيه من كتر الخوف حس إنه زي المشلول ومش قادر يحرك جسمه. وفي النوع التاني من النوم لو صحيت شخص أثناء الحلم لأي سبب ممكن يرجع ينام تاني ويكمل الحلم عادي، وبيبقى سهل إن هو يفتكره. ومن المعلومات اللي فاتت ديت احنا ممكن نستفيد معلومة مهمة جدا، وهي إننا لما نحب ننام شوية خلال النهار اللي احنا بنسميها القيلولة، دايما نحاول نخليها لمدة ساعة أو أقل من ساعة، لكن ما ينفعش تزيد عن كده، لأن لو زدنا عن كده هندخل في النوع التاني من النوم، وهيبقى من الصعب علينا إن احنا نقوم فايقين وهنلاقي نفسنا عايزين ننام تاني. طيب في سؤال مهم جدا، وهو هل احنا محتاجين للنوم؟ كل الناس محتاجة للنوم. يعني السنة الأولى في حياة الطفل بنلاقيه بينام من 20 ل 22 ساعة في اليوم، وما بيصحاش إلا لو كان جعان أو في حاجة بتوجعه. وفي نهاية أول 6 شهور من حياة الطفل بتبدأ ساعات النوم تقل لحد ما بتوصل ل16 ساعة أو أقل، وبتبدأ الساعات دي كمان تقل بالتدريج لحد ما بتوصل ل12 ساعة نوم في سن 4 سنوات. ودي مدة كافية جدا عشان نحافظ بيها على حياة الطفل وصحته. وكلنا لازم ناخد بالنا من الغلطة الكبيرة اللي تقريبا كلنا بنعملها، وهي الوسائل المساعدة اللي بنعملها عشان ننيم بيها الأطفال، زي إننا نمرجحه أو نغنيله أو نحكيله حدوتة، وغيرها وسائل كتير، بالإضافة للاحتياطات الزايدة اللي بنعملها عشان الطفل ينام، واللي بتكون في حد ذاتها هي السبب في خوف الطفل إنه ينام لوحده. طيب إيه اللي المفروض نعمله عشان الطفل ينام؟ في البداية لازم يثبت في ذهن الطفل إن وقت النوم ده هو الوقت اللي لازم يكون فيه لوحده، وكمان لازم ما نستخدمش أي وسيلة مساعدة عشان ننيم الطفل، لأنه كده هيتعود عليها وبعد كده مش هينام إلا بيها. ويفضل إن الطفل في عمر 2 سنين ينام لوحده، وما نسمحش للطفلين إن هم يناموا مع بعض إلا لو كانوا من جنس واحد.
وكمان لازم نعود الطفل على القيلولة، لأن التعب هو من أهم الأسباب اللي بتخلي الطفل دايما غضبان وبيتعصب بسرعة ومش راضي ياكل. وصعب جدا تحديد عدد ساعات معين من النوم، ودي بتختلف من شخص للتاني. وزي ما قلنا إن الطفل بينام من 20 ل 22 ساعة في أول 3 شهور من عمره، وعدد ساعات النوم ده بيقل بالتدريج مع تقدم العمر لحد ما ممكن توصل ل4 ساعات عند كبار السن، وده شيء طبيعي جدا. دلوقتي هنتكلم عن مشاكل النوم عند الأطفال. في مشاكل كتير بيعاني منها الأطفال أثناء النوم، زي إن الطفل يصحى كتير أثناء النوم بالليل، أو إن الطفل بيتكلم أثناء النوم، أو إن الطفل بيجد صعوبة إنه يتعمق في النوم. وفي أطفال تانية بنلاقيهم بيعيطوا أول ما يصحوا من النوم. وفي أطفال بنلاقيهم بيناموا نوم عميق خلال النهار. وفي أطفال بيعانوا من الكوابيس والأحلام المفزعة. وفي أطفال بيحصل لهم تبول أثناء النوم. وفي أطفال بيحصل عندهم جز الأسنان. وفي أطفال بتصحى بدري جدا. وكتير من الأطفال بتعاني من الأرق، فتلاقي الطفل بيتكلم وهو نايم ويتقلب كتير ويرفص ويصحى من النوم سريع الانفعال ومزاجه وحش وقلقان وبيعيط كتير. طيب إيه الأسباب اللي بتعمل مشاكل النوم؟ أول حاجة هو قلق الانفصال، فبنلاقي أطفال كتير بتخاف تنفصل عن الأب والأم، وتلاقيه بيعمل كل جهده عشان يفضل معاهم. وتلاقي الطفل يطلب ياكل أو يطلب أي حاجة لما يجي ميعاد النوم. تاني سبب هو الأمراض العضوية، زي الاضطرابات المعوية وصعوبة التنفس والسخونة وآلام الجسم بكل أشكالها. ومن أهم الأسباب اللي بتسبب أرق للطفل هو عدم التوافق بين الأب والأم، وكتر الخناقات بينهم، وكمان المنافسة مع الإخوات والزملاء، وده بيسبب قلق شديد للطفل. وعشان ما اطولش عليكم، في الحلقة الجاية إن شاء الله هنكمل ونتكلم عن مشاكل النوم اللي احنا قلناها دي، وهنشرحها بالتفصيل وإزاي نعالجها. وهنتكلم كمان عن الأحلام والكوابيس وأنواعها، وهنقول على حاجات ممتعة جدا أول مرة تسمعوها بخصوص الأحلام. وأخيرا أتمنى تكونوا استفدتوا من حلقة النهاردة، وبطلب منكم تشاركوا الفيديو عشان الناس كلها تستفيد. وبفكركم إن زكاة العلم نشره، وكمان ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وتشجعوني على الاستمرار. وشكرا ليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.